الدرس إذا وصلنا للفقرة الثالثة. عندنا لا طونسيون إلكتريك، التوتر الكهربائي. دابا غادي نهضروا على التوتر الكهربائي. نوسيون دو لا طونسيون إلكتريك، إذا مفهوم التيار، مفهوم التوتر الكهربائي. عندنا ليكسبيريونس ديال الدوكيمون 6 باج 88 سيغما. دونك ميزور دو لا طونسيون، دونك باش كنقيسو التوتر الكهربائي. داكي الجهاز هذا اباري دو ميزور، اجهزه القياس. داكي عندنا فولتمتر، وكاين ملتيمتر. دا الفولتمتر دائما كيكون فيه ابره. بالنسبه للملتيمتر راه بحال اللي كيتسمى جهاز متعدد القياسات، يعني كنقيسو به يا اما التوتر، يا اما شده التيار، يا اما كنقيسو به المقاومه الكهربائيه. فيه ثلاثه ديال الحوايج يقدر يقيسهم هاد متعدد القياسات. اذا حنا بالنسبه لينا الفولتمتر كيكون معروف بلي فيه ابره، وكيكون فيه هذا الرمز ديال في، هذا فولت في الفولتمتر. اذا قلنا لو سيمبول نورماليزي دي فولتمتر. اذا التمثيل الاصطلاحي ديال الفولتمتر فهو دائره وسط منها الحرف في ماجيسكول. بالنسبه للمونتاج دي فولتمتر، لو مونتاج ديال الفولتمتر الا لاحظتوا معايا عندنا ان جينيراتور، عندنا ان انتريبتور، عندنا اي لامب، عندنا دي فيل دو كونيكسيون. هادي ان سيركوي بوحدها. وبالنسبه الا بغيت نقيس التوتر بين مربطي ديال المصباح، اذا كان كيخصوني جوج ديال الخيوط، جوج دو فيل دو كونيكسيون كنحطهم اونتر لي بورن ديال هاد المصباح هذا. constituant un circuit électrique simple en utilisant les symboles normalisés du dipôle et des fils de connexion. On compare les images du circuit des symboles suivants. غادي نستعنوا بهاد لي سيمبول هذا، ممكن نقطعوهم ونقوموا بالدار الكهربائيه اللي عندنا هنايا. اذا غنديروا لا شيماتيزاسيون ديال هذا لو مونتاج اللي عندنا هنايا. اذا غادي خصنا فيه ان فولتمتر، ان انتريبتور، و ان لومب. راه عندنا هاد لي سيمبول هما هادو، وعندنا لو فولتمتر عندنا السيمبول ديالو هو هذا. اذا غادي نشوفوا معايا كيفاش غادي نرسمو. عندنا لو جينيراتور هو هذا لو سيمبول ديالو، عندنا لانتريبتور، عندنا لا لومب. اذا غندير؟ اذا غادي نكمل باسلاك الربط، لي فيل دو كونيكسيون هنايا، هنا وهنا. عاد باش غندوز التركيب ديال الفولتمتر. الفولتمتر قلنا سو كومبوز اون ديريفاسيون، كيتركب على التوازي، اون باراليل. اذا حنا كنديروا هنا غادي نضيفوا لو فولتمتر. اذا هذا هو الرمز ديال الفولتمتر هو هذا، وغنزيد اسلاك الربط هما هادو. لا كونكلوزيون: la tension électrique est notée U et son unité est le volt de symbole V. التوتر الكهربائي كنرمزوا ليه باش ب U، والوحده العالميه ديالو هي الفولت، والرمز ديالها V ماجيسكول. دابا mesure de la tension électrique. On mesure la tension électrique entre deux bornes d'un dipôle à l'aide d'un voltmètre qui se branche toujours en dérivation avec ce dipôle. Donc كنقيسوا التوتر الكهربائي بين مربطي واحد الثنائي قطب باستعمال الفولتمتر اللي كيتركب على التوازي مع هذا الثنائي القطب اللي بغيت نحسب ليه التوتر ديالو، التوتر بين مربطيه. قلنا له سيمبول دان فولتمتر اي في، هذا لو سيمبول اللي قلنا دائره فيها في. بعض المرات كنزيدوا هذا الرموز هذا بلس مع موان. قلنا on calcule la tension électrique à l'aide de la formule U est égal à N fois C sur N, tel que C c'est le calibre en volts et le N c'est le nombre de petit n c'est le nombre de gradations indiqué par l'aiguille, et N majuscule c'est le nombre total de gradations sur le cadran. Donc on va
faire un exercice, calculer l'intensité et la tension à partir des schémas suivants. عندنا الشيمة الأولى هي هذه، وعندنا الشيمة الثانية هي هذه. إذا هنا لومبيرمتر هو هذا، غادي نحسب ليه اش لانتونسيتي دو كورون، وهنا غادي نحسب اش لا طونسيون الكتريك. بالنسبة للامبيرمتر غادي نحسبو ليه ماذا؟ لا سوليسيون اون كالكيل لانتونسيتي دو كورون. غادي نحسبو لانتونسيتي دو كورون، غادي ناخدو اش المعلومات المهمة. بالنسبة لاش التدريجة اللي كيشير ليها الإبرة شحال؟ إذا كانت هذه 20 هذه 21 22 غتكون هذه 24 صافي. إذا إن صغيرة غتكون هي 24. إن ماجيسكيل هي اش عدد تدريجات الميناء هنا هو اش النومبر ماكسيمال اللي هو 30 صافي. وغتبقى لينا اش لو كاليبر. إذا لو كاليبر هنا سيليكسيوني هو اش 30 ملي أمبير، لأن هاد الزر هذا كيشير اش القيمة 30 ملي أمبير. اش غندير؟ إذا عندنا ان شحال قلنا؟ ان تساوي 24. بالنسبة للسي كتساوي 30 ملي أمبير، وعندنا ان تساوي شحال؟ تساوي 30. ان ماجيسكول اللي هي نومبر توتال ديال لي غرادياسيون. دونك اون في اش لابليكاسيون نيميريك. دونك ان اي est égal à quoi? C'est le symbole de l'intensité électrique. E est égal à quoi? E est égal à n fois c sur n. Donc n est égal à 40. C'est pas 40 non 24. donc غادي نصحوا هنا عندكم اش 24. إذن أتصحوا هذه. إذن نرجع. إذا قلنا E est égal à N fois C sur N majuscule. إذن N هي 24. بالنسبة للسي هي 30 ملي أمبير. إذا قلنا واحد ملي أمبير كيساوي لنا 0.001. إذا غنضرب 0.001 مقسومة على 30 غتعطيني إذا 30 على 30 تسمح القيمة اللي غادي تلقاو هنا هي 0.024. إذا غادي تصحوا هادي 0.024. إذن الآن غادي ندوزو لأش لو كالكيل ديال لو طونسيون إلكتريك. إذن باش نقيسو التوتر الكهربائي غادي نرجعو لهاد لو شيما هادي. هاد لو شيما هادي اش عندنا فيها؟ عندنا غادي نقلبو على ان مينيسكول اللي هي النومبر ديال الغرادياسيون انديكي باغ ليغوي. هادي 50 وهادي شحال؟ 65. إذا بيناتهم شحال من تدريجة؟ 1 2 3 تدريجات. إلا قسمنا على 3 إذا 15 على 3 تعطينا 5. إذا هادي 5 وهادي 5 دونك غتعطينا 10 هنايا. دونك هادي غتكون هي 60. إذا ان ماجيسكول هي 60، ان مينيسكول هي 60، وان ماجيسكول غتكون هي 100 صافي. لو كاليبر هنا سيليكسيوني هو اش 2 فولت. إذا نعقلوا على هاد القيم هادو، إذا قلنا ان صغيرة 60 سي 2 فولت، وعندنا ان ماجيسكول اللي هي نومبر توتال ديال الكرادياسيون هي 100. اش غندير؟ لابليكاسيون نيميريك. هنا ماشي اي، قلنا اش كنرمزو له باش ب او. إذا عندنا او تساوي ماذا؟ ان فوا سي مقسوم على ان. إذا ان صغيرة هي 60، سي هي 2 فولت على ان كبيرة اللي هي 100 غتعطينا 1.2 فولت.
درنا غادي هذا بالنسبه للنهايه ديال الدرس. وعندكم الترجمه على شده التيار الكهربائي. هنا ماشي شده التيار الكهربائي، غادي تصحوا هذه لان عندكم هنا التيار الكهربائي ماشي شده التيار الكهربائي. هنا لأن التيار الكهربائي المستمر هو هذا. بالنسبة للسونس كونفونسيونيل دي كورون كونتيني هو المنحى الاصطلاحي للتيار الكهربائي. مفهوم أن نوسيون دو لانتونسيتي دو كورون إلكتريك هي مفهوم شدة التيار الكهربائي. ديود إلكترومغنيسيون هي صمام ثنائي متألق كهربائيا. بالنسبة للنومبر دو غادياسيون انديكي بار ليغوي هي عدد التدريجات التي تشير إليه الإبرة. بالنسبة للنومبر توتال دو غادياسيون سور لو كادرون هي عدد تدريجات الميناء. لو طونسيون إلكتريك هو التوتر الكهربائي. دابا كاين بالنسبة للكلمات عندنا اش يتميز سو كاركتيريز ولا سو كاركتيريزي يكاركتيريزي. هنا نقيسه هي اون ميزور ترافيرسون المار يعني كيمر. هنا كي سو برونش هي الذي يركب. العيار هو لو كاليبر. لومبيرمتر راه كيبقى هو اون كومبيرمتر. نعكس ولا عكس هو اش انفيرسي اون انفيرس كنقولوا اون انفيرس هي نعكس. فولتمتر هو اش فولتمتر كيما مكتوبه باللغه الفرنسيه. اذا الا بقات لكم شي حاجه ما فهمتوش غادي تصيفطوها ليا في البريفي.